Salam alaikum, marhaba bikum في هاد لابارتي اللي هي تري امبورطون. غادي نشوفوا لي زابليكاسيون ديالاش لي زابليكاسيون ديال دوك لي زيكريتور اللي كنا شفناها في لا ديرنيير سيونس. الوغ اون سكي كونسيرن هاد لابارتي هادي، دونك اول حاجه غادي نشوفوا انا وياكم ليكزو 1 اللي كنسميوها، دونك غنشوفوا اكريتور بار اكريتور. دونك ليكزو 1 اللي غنديروا فيها ليكريتور كي دايره ليكريتور الجبريك. الوغ ليكريتور الجبريك غادي نشوفوا مثلا زد 1 غنعطيكم نومبر كومبلكس بان نومبر كومبلكس على واحد ناقص اي. مثلا دابا هادي لا كيستيون اللي تطلب منك بغينا ليكريتور الجبريك. لاحظوا معايا مزيان البروبليم اللي عندنا هو ان عندنا 1 بلس 2 زي ولكن لتحت عندنا 1 موان اي، وهذه ما يمكنناش نديروا لها، ما يمكنناش نسميوها ليكريتور الجبريك. دونك شنو كنحاولوا نديروا اونصومبل؟ كنحاولوا نديروا مولتيبليكاسيون بار لو كونجوغي. دونك 1 بلس 2 زي on multiplie directement par le conjugué. Donc اللي هو شكون؟ conjugué د هذا اللي هو بلس اي مقسوم على من؟ على 1 موان اي فوا 1 بلس اي. شنو كندير؟ ملي كنضرب 1 موان اي في 1 بلس اي بلا ما تكتبها صافي، غتاخذ غير 1 غدير ليها او كاري وغتاخذ بلس اللي حدا اي موان 1 او كاري. فوالا، حيت علاش؟ ملي كضربوا نتوما زد في زد بار بيان سور راه كيعطيك لو موديل دو زد او كاري اللي عقلتو. La propriété اللي كانت في l'écriture كي دايره l'écriture algébrique. فوالا دونك دابا غنشرو عادي. دونك واحد في واحد هي واحد، زائد واحد في اي هي شحال؟ هي اي، زائد جوج اي في واحد هي شكون؟ هي جوج اي، زائد جوج اي في اي هي شكون؟ هي جوج اي او كاري. وهنا غنلقاو واحد او كاري زائد ناقص واحد او كاري هي شحال؟ هي جوج. من بعد غادي نشوفوا انا وياكم هنايا غنجمعوا لي غير بوحديتهم. الوغ غادي تجينا هنايا شحال؟ هي واحد، هنا اي او كاري هي موان 2. الوغ واحد ناقص جوج هي شحال؟ هي ناقص واحد، زائد جوج اي زائد اي هي شكون؟ هي 3 اي على من؟ على جوج. دونك فينالمون غنلقاو شكون؟ غنلقاوها هي موان 1 دومي بلس اياش بلس 3 دومي اي. وهنا تنكونوا لقينا ليكريتور كي دايره ليكريتور الجبريك. الوغ 1 دوزيامون غنعطيكم زد 2. الوغ زد 2 هي شكون؟ غنعطيكم مثلا باغ اكزومبل هي جوج ناقص 3 اي على من؟ على اي زائد جوج. الوغ تالي بغينا ليكريتور كي دايره ليكريتور الجبريك ديالها. الوغ ليكريتور الجبريك ديالها tout simplement on va faire la multiplication par le conjugué. وهنا غتردوا البال الله يرضي عليكم، سي كو الناس كيغلطوا بلاص ما يمولتيبليو في موان اي بلس 2 كيمولتيبليو في اي موان 2، كيديروا لي الفوق اي موان 2 كتخلط ليهم مع من؟ مع الكونجوغي العاديه. لا، انا قلت لكم لو كونجوغي في لي نومبر كومبلكس، لو كونجوغي هو اننا كنمشيو للعدد اللي لاصق حدا اي هو اللي كنديروا ليه الموان. اذا شنو هو لو كونجوغي هنايا؟ لو كونجوغي هنايا ديال هذا هو موان اي بلس 2. وبارفوا تعطيكم هذه القضيه مو في الناسيونال بحال تيقلبوهم لكم باش يفهمتيكم، ردوا البال منها. سينو نتوما قلبوهم كاع ديروا جوج بلس اي وعاد ديروا ابخي لو كونجوغي باش ما تلفوش. اذا شحال غنلقاو هنايا؟ نفس الطريقه غناخذوا هنايا اللي لاصقه في اي هي شكون؟ هي واحد او كاري زائد جوج او كاري. دونك غنلقاو ملي غنشرو غنلقاو موان 2 زي. فوالا 2 بلس 2 ça fait combien؟ ça fait 4. موان 3 اي مع موان اي هي شحال؟ هي بلس 3 اي او كاري. موان 3 اي بلس 2 هي موان 6 اي على من؟ على واحد او كاري زائد جوج او كاري هي 5. اذا فينالمون اون فا تروفي كوا؟ دونك 4 ناقص 3 حيت اي او كاري هي موان 1، دونك 4 ناقص 3 هي شحال؟ هي 1 على 5. ناقص جوج اي ناقص 6 اي هي شحال؟ هي ناقص 8 اي على 5. دونك ناقص 8 اي على 5. وهنا تنكونوا كتبناها سو فورم لا بارتي ريال زائد لا بارتي ايماجينير. داكور؟ دونك كونت اون دي ليكريتور الجبريك صافي دي خصني نكتبها على شكل اكس بلس اي ايكغيك. الوغ هنا غنعطيكم اون دوزيام ولا ان اكزرسيس ثاني اللي هو فيه شنو؟ فيه ليكريتور كي داير تريغونوميتري. l'écriture trigonométrique. Alors, l'écriture trigonométrique, on a comme quelques nombres complexes. Donc, on a comme Z1, par exemple. On a comme la racine de 3, voilà, moins i. Alors, أول حاجة خصكم ديروا هي شنو؟ هي أننا نصاوبوا le module. C'est quoi le module ديال Z1 هنايا؟ Alors, le module ديال Z1 شنو هي؟ هي la racine ديال من؟ La racine de 3 au carré, voilà. plus moins 1 au carré. ما كنهزش الاي، كنعاود نذكر كنهز غير لو نومبر اللي حدا اي.
Donc ça fait combien? C'est la racine tout simplement 3 plus 1 il y a 4, il y a 2. Alors on factorise par le module, donc c'est 2, facteur la racine de 3 sur 2 moins 1 sur 2i. D'accord? إذا هنايا لاحظتوا غنمشيو لو طابلو ديالنا دونك هذا هو زد 1 غنمشيو لو طابلو ديالنا لا رacine de 3 sur 2 دونك إلا عقلتوا عليها في الكوسينوس سي اكزاكتومون بي سور 6 دونك هي الكوسينوس ديال اش ديال بي سور 6 اوتوماتيكمون شتي غير دير هذه كوسينوس بي سور 6 الاخرى غتكون سينوس بلا ما تصدع راسك بلا ما تقلب عليها في الطابلو اوتوماتيكمون سينوس بي سور 6 اي فوالا هنا غادي نطيحوا في اللعيبه ديال اش ديال بلوس موان دونك لا ترانسفورماسيون اللي غنديرو انا غنعاود نذكركم بها كنت قلت لكم ملي كنطيحوا في بلوس موان كنديروا موان تيتا غير جوست ان بيتي رابيل موان بلوس كنديروا شكون بي موان تيتا وملي تكون عندنا موان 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 كنديروا شنو كنديروا بي بلوس تيتا او حنا عندنا كوا حنا عندنا بلوس موان دونك لا ترانسفورماسيون هي موان تيتا دونك سي 2 كوسينوس موان بي سور 6 بلوس اي سينوس ديال اش ديال موان بي سور 6 وهنا تنكونوا كتبنا ليكريتور كي دايره ليكريتور تريغونوميتريك الا بغينا ليكريتور اكسبونونسيال راه لا ميم شونس دونك غنهزو غير لونغل ديريكتومون دوزيامون غنعطيكم مثلا زد 2 غنعطيكم باغ اكزومبل زد 2 وغنعطيكم الوغ باغ اكزومبل نعطيكم واخ دونك نديرو مثلا هنايا واحد ناقص ولا ناقص واحد ناقص racine de 3i. Alors, d'une façon pareille, on va factoriser pareil pour le module. Il y a moins 1 au carré plus moins racine de 3 au carré, il y a 4. La racine de 4, il y a 2, donc on va factoriser par 2. Le module de Z2 vaut combien? Vaut 2. Donc 2 facteurs de quoi? Moins 1 demi. Alors, je vais les exemples, ils sont très importants, on y donc, je vais 2. Moins 1 demi راه هي الكوسينوس ديال بي سور 3 بيان سور الاخرى هي سينوس ديال بي سور 3 فوالا اي داكوغ وهنا غادي نقول لك عندنا موان الوغ موان ترانسفورماسيون اللي كنديرو هي بي بلس تيتا توجور تيتا هو هاد لونغ اللي عندك حاليا دونك غنلقاو هي شحال هي جوج كوسينوس ديال بي بلس تيتا دونك بي بلس بي سور 3 بلس اي فوا سينوس ديال اش ديال بي بلس بي سور 3 دونك فينالمون غادي نلقاو شحال هي 2 كوسينوس ديال اش دونك 3 بي بلس بي هي 4 بي سور 3 بلس اي سينوس ديال اش ديال 4 بي سور 3 فوالا دونك هذا هو Z2 l'écriture trigonométrique. Alors l'exo 3 غنطلب منكم l'écriture exponentielle. Alors l'écriture exponentielle voilà l'écriture exponentielle. Donc, les exercices اللي فاتوا كتبوهم sur la forme exponentielle. مثلا عطيتكم Z1 هي la racine de 3 moins i. ديجا إلا عقلتوا كنا وصلنا لياش؟ وصلنا هي ل 2 كوسينوس ديال اش؟ كوسينوس موان بي سور 6 بلس اي سينوس ديال موان بي سور 6. لاحظتوا معايا مزيان في l'écriture exponentielle ضروري دوز من l'écriture trigonométrique. دونك غنلقاو لو موديل كنحطوه هنايا وهنا تنكتبوا exponentielle ديال اش؟ موان بي سور 6 i وهذا هو Z1. Alors, deuxièmement, il a pris l'écriture exponentielle. Là, il y a Z2. Alors, Z2, l'écriture exponentielle ديالها. Déjà, on a moins 1 moins racine de 3i. كتبناها déjà. شحال لقيناها؟ هي 2 facteur ديال cos 4pi على 3 زائد i sinus ديال اش؟ ديال 4pi على 3. Donc, finalement, vous allez trouver quoi? Z2 égale à combien? C2 exponentielle ديال 4pi sur 3i. Voilà. D'abord, on a des écritures exponentielles rapides. Dirons في راسكم. Donc, des écritures, des exemples اللي كنا درنا قبيله. غنعطيكم دابا des écritures exponentielles rapides اللي خصكم يكونوا في راسكم. Alors, بحال مثلا غنقول لك منين تكون عندك زد هادو des cas particuliers. ما غنصنفوهم من les cas particuliers, bien sûr. Alors, les cas particuliers, غنعطيكم الاولى واحد. إلا كان زد égal à 1 ف 1 directement هي exponentielle ديال 0 i. عقلوا عليها. حيت exponentielle 0 راه هي واحد. هادو ديريكتومون ما نعطلوهمش. الا كانت عندكم جوج الحاله الثانيه الا كانت زد ايكال موان 1 فهذه ما تحاولش تعطلها في الفيراج هي اكسبونونسيال بي اي. علاش؟ حيت اكسبونونسيال بي اي هي كوسينوس بي زائد اي سينوس بي. دونك الا بغينا نديطايوها اونصومبل هي كوسينوس بي زائد اي فوا سينوس ديال اش؟ فوا سينوس ديال بي. شحال كوس بي؟ هي موان 1
شحال سينوس بي هي 0 دونك كتبقى لنا موان 1. اذا موان 1 ديريكتومون اكسبونونسيال بي اي. troisièmement ملي نلقى زد ايكالا كومبيان نلقاها هي جوج اي مثلا صافي ولا نلقى غير اي بارك كاع غير اي بوحديتها غير اي تلقى اي ديريكتومون عاوتاني هي اكسبونونسيال بي سور 2 اي. علاش؟ حيت كوسينوس بي سور 2 هي 0 وسينوس بي سور 2 هي 1 دونك كتبقى لنا اي. دونك غير تشوف اي ديريكتومون اكسبونونسيال بي سور 2. هادو يكونوا في راسكم باش تسربيو في ليكزامان. منين تلاقى مع موان اي شكون هي موان اي؟ سي اكسبونونسيال موان بي سور 2 اي. صافي سي كلير اكسبونونسيال موان بي سور 2 اي. الوغ هادو لي زيكزومبل بازيك. دونك نعطيكم اكزومبل مثلا انا تلاقيت في الاول تلاقيت مثلا مع ليكزومبل 1 تلاقيت مع زد 1 هي ناقص 5 مثلا. كي غتمشي تكتبها نتايا رد البال الله يرضي عليك ناقص 5 غتكتبها على شكل هي 5 فاش في ناقص 1 حيت ديما الموديل خاصو يكون بوزيتيف. رد البال الموديل خاصو يكون بوزيتيف. دونك 5 في ناقص 1 دونك هي 5. شكون هي ناقص 1 ديالها؟ هي كنعرفها ديجا هي اكسبونونسيال بي اي. دونك هادو تلاقيت مع ارقام بحال هكا يعني ارقام بساطين. الحاله الثانيه اذا تلاقينا مع زد 2 مثلا كيساوي 3 اي. هنا غتقول ديجا 3 الي بوزيتيف ما عندنا ما نديرو بها مزيانه. دونك 3 والاي شكون هي الاي عندنا؟ هي اكسبونونسيال ديالاش ديال بي سور 2 اي. اكزومبل 3 تلاقيت مع زد 3 مثلا هي ناقص 5 اي. الوغ هذه غدير لها هي 5 في ناقص اي هي 5 فاش اكسبونونسيال حيت ديما الموديل خاصو يكون بوزيتيف. رد البال الله يرضي عليك الموديل دو اتر توجور بوزيتيف. عندنا لو موان اي. شنو هو لو موان اي؟ لو موان اي هو اكسبونونسيال موان بي سور 2 اي. اي فوالا هنا تنكونوا شنو؟ هنا تنكونوا شفنا كاع لي زيكريتور اللي خصهم يكونوا في راسكم. ليكريتور الجبريك كيفاش ندير المرافق ولا الكونجوغي. ليكريتور تريغونوميتريك كيفاش نكسبلواتيو هاد لي زانديس ديال بلوز او موان بور ريسبكتي كو لي زونغل خصهم يكونوا لي ميم وتكون بلوس بيناتهم. وهنا شفنا ليكريتور اكسبونونسيال ملي كنجيبوها من ليكريتور تريغونوميتريك. وهنا شفنا دي زيكريتور اكسبونونسيال رابيد دي فالور اللي هما بارتيكوليير. وهنا كنشوفوا كيفاش كنكسبلواتيو هاد لي كا بارتيكوليير في لي ديفيرون كا اللي تيكونوا كومبوزي مع شي نومبر. دونك فوالا دونك هاد لابارتي سالات حتى لهنا اللي كانوا فيها دي زيكزومبل دي زيكريتور. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا مزيان في هاد لابارتي. بون كوراج et bienvenue et partagez avec vos collègues.